السلام عليكم، معنا ياماها، ياماها، كلمة الأنصار مولودية العلمة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. مشرفين بكم مدينة العلمة. نعم. L'équipe تاع البابية. نقول لك هذا premier match، ان شاء الله ما نزيدوش يعاود ان شاء الله. إن شاء الله. هذا ان شاء الله باش راكم حنديروا نتيجة شابة في العام السنة ان شاء الله. إن شاء الله. فيها titre ان شاء الله، la coupe d'Algérie championnat. إن شاء الله. واش تقول الأنصار مولودية العلمة؟ انصار مولودية العلمة ان شاء الله ما تكونش ثاني كيما ديري تخسر تنرفا ولا تكسروا ولا شغل تكسروا لهم ال moral. بابيه ترجع تكون toujours بابيه، بابيه تقعد بابيه. بابية تقعد بابية. ياك انتم اللي طلعتوها، انتم راكم معاها وخلاص يربح بصح. وان شاء الله هذا العام، ان شاء الله هذا العام جديد، هذا العام. هيا قول لنا في نقول يوم بابي. هذا العام ان شاء الله كاس الجمهورية ان شاء الله راهو ليكم العلمة ان شاء إن الله. شاء الله. كلمة أخيرة. سليمان ان شاء الله يعطيه الصحة يا اخو. كلمة أخيرة الأنصار مولودية العلمة دائما. ولد العاصمة. العلمة، مولودية العلمة. واش نقول؟ ساتارنو في بابية. بابيه وبيب ساترنو، وتحيا انصار تاع بابيه. والسلام. ربي يحفظهم ان شاء الله. إن شاء الله عايش. ما تنساوهم ان شاء الله، يروحوا معكم déplacement ما تسمحوش فيهم. إن شاء الله تسمعنا. درنا.